خير ابو ظافر، شايفتك مالك على بعضك. ما في شيء. لتكون شايل قصة الزعامة من راسك. هلا شو جاب الحكي على بالك؟ أنا هالحكي دائما ببالي وما فارقني أبدا. وأنا كمان كان دائما ببالي، بس هلا في شيء أبدى. أبدى من الزعامة؟ شو هو؟ البلد. البلد يا مظافر أبدى من الزعامة ومن الحارة ذات نفسها. البلد؟ البلد منفديها بمالنا وعيالنا وكل شيء بنملكه، بس الزعامة يا أبو ظافر هي متعشمين فيها من وقت ما كنا بحلب، ولا نسيت؟ مالي نسيان يا فاطمة، بس هلأ مو وقتها.